اللي ما يفيق على زقزقة العصافير كاع ما يقول فقط. رقاد حسن من فياقو. كاينه السي ابراهيم ولا ما كاينه؟ كاينه ولا كاين بعيده. نقربوه. بارك الله السي ابراهيم وخلاص. الله يبارك فيك. واه هي الجلسه ولا بلاش؟ صدرة قداش طاحت يكون كان شي ريح مجد هنايا د ايام هادي. ناري طيح عليك هادي وداس ابراهيم تكون مخيم. اوك ها يلا طيح هاد الايام بقى خضرة صح.
الله سي ابراهيم. الله يبارك فيا. انا وصاحبي الله يحفظك. صحابنا الخريره مشاو. اش غدير؟ الله يديهم على خير. يعني كرا وصلوا البارح ما كاينش الريزو هنا بنهضروا معاهم ما كاينش الريزو. الريزو ما كاينش. حنا عندنا الريزو بعدا. تجنبوا أسباب الحريق. أدوية قديمة العافية. ما فيها عتيقة بحال عتيقة. هادي 7 الصباح. ها حنا كنودعو هاد البلاصة الزوينة اللي كنا فيها الصراحة ما سخيناش بها. ماشي ديال الليل هادي ودا السي ابراهيم. خد هو السيمانة هنايا ما تشبعش منه. نشدو الطريق ان شاء الله. شو نشوفو براج ويركان كيجيو كيك 30 يعقوب. ندورو من تما ان شاء الله. الله كيفني على حساب الطريق كي دايره السيركا ولا الكرفصه. الله الله سيرها 60 السي ابراهيم. سيرها 60. الله على غابة كام والهدوء. تسمع صوت العصافير الضفادع. كاين واحد معين هنا. واحد الفيز ديال 4 حل كسمع التقرقيب. هو فين هو شتيه. نزيرو ونكملو ان شاء الله. السلام عليكم. الله يعاون. السلام عليكم. يا ربي. السلام عليكم. انا كعرف بيه. الله يسلمك بارك الله فيكم. ما شاء الله. عطاولك انت هذيك السي ابراهيم بجوج بحالك ما يهزوش. ما يميتك تحرك من الله. تبارك الله عمرك ديها اساسا. سبحان الله العظيم. هنا عيالات اللي تيخدموا هما تيفلحوا هما نذكروه. حتى واحد القضيه شفتها في غدوين تصدمت. الرجاله مريحين في الفوق كيلوحوا في الدار. المرة تطلع في 95.
والله العظيم يجوك كاع اليمين تيزينوسن 20 كيلومتر مزميز مسيو تليتي سير على الله دا السي ابراهيم اش بدر الحال بارد. الله يعاون. ويركان جمعوا لي باتوا حدا البارح ساعة الله علينا الحال في هذيك الغابة ريحنا سماه. ويركان روحوا من الشانطة يبزركم شي واحد نتوما روحوا جو جو جو. السلام عليكم كنعرف بيه المهم الله يسلمك مهمتي. أتبرد أزين واين آخر زادك كيف؟ زاد لا نضالك رصت لك الحليمة خيد سير لك الخيمة خاطر عادي وادام اللي ما حاضرينش معانا الله
إيها الله واو مي واو متعة خير متعة باقي انا غتفلت كاين الحد كاين الحد فين اثنين ما كاينش اليوم شنو اليوم السبت الحياة سعيدة ليس ابراهيم ليس ابراهيم ليس ابراهيم ليس ابراهيم وعلى منظرتهم في بحال هكا الله ولي هما خططك يا منيول يا سلام العيا ديال ايام ديال البيضاء رحيه. مرحبا بكم في قناه المتعه هشام الحميدي. واه واحد التليحه في خاطركم. سير حيد اوه نانا اوه نانا اوه صحة خوضتي لينا الماء سي ابراهيم. الله بركة عليك خلي بس تبايضر. الحال ولا برد وسي ابراهيم الله يونس خيتك الحال ولا برد. الله منظر يا سلام، الجبال والواد والقدران والسي ابراهيم كلشي كاين. يا وليدي حميده هالبراج هالجبال هالطلوعات يثبت خاطر كاين. لا تدوش هالعومه يلا دوشنا نستناو نشوفو. بصحة والراحة سيدي. العومه يا سلام صحتنا ودي السي ابراهيم. صحتكم العافية. بارك الله على حميدة.
شي واحد السكن هذاك هو اللي يقول ساكن مع يحل عيني يتلاح من الفوق. يا سلام يا سلام. طوموبيلتك حميدة. لي فوسيل وداك الديكورات القدام لامبا ديال الكيس محراط. في ورطة ناض الريحة حميدة. طريق ديال ايجو كيك. العذبة خيرات مولانا. هاد الموت يمشي للبراج. دوار أمقدال، الفن والطبيعة والجمال والورد في الموت. سبحان الله العظيم، بيوت الله كتعطي واحد الهيبة، هيبة ربانية. خلص
صار تدوز بريفي الريح فاس والطلوع. عمرنا من العين. طريق الى اجوكيك بلاد المعزي شخصيا. هاشي معزيه سلام. درنا هاد الطريق هادي من اتجاه الاخر. صور صورني نصورك يلا. واطي اسمع الحرارة. كاين مع يلا السي ابراهيم يلا صافي البيكالات الخلابة. في راي البياس كل نهار البياسات نقوف نقلب على البومبا. الله طلع ليه يحوزك زيدوا صافي يلا طلع يلا زيد طلع. يا ولدي زيد تدوز الفيتاسات وانا نكسيري. الحجر هذا باش نضربوا الكلاب هو هذا قابل انت الفيتاسات والكلاب الكلب اللي ينزل عليه. يلا روح نضربوا في السانطانا يلا كسر لي مع هذا طلع لي مع الجبل واقف فهمت. ترى انت ما تخممش انا ما تكسيري ما دهش ما تخلع ما والو. كان والو حميد والو داكشي اللي بغينا ياك لينا صحيح. كحلايب دق لك شي كلب نزل لي مامو البيت. دوز فيتاس تدوز دي ويتيام. انا غادي في بلاصتنا.